اللهم صل على محمد وعلى آل محمد। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के इस सबक में हम सीखेंगे सूरतुन नहल की आयत नंबर 22 से 22 नंबर आयत है सूरतुन नहल की और पारा नंबर 14 है रुबमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इलाहुकुम इलाहु वाहिद फल्लज़ीन ला युमिनून बिल आखिरति क़ुलूबुहुम मुनकिरतुन वहुम मुस्तकबिरून। ला जरम अन्नल्लाह यअलमु मा युसिर्रून वमा युअलिनून इन्नहु ला युहिब्बुल मुस्तकबिरीन। वइज़ा क़ील लहुम माज़ा अनज़ल रब्बुकुम क़ालू असातीरुल अव्वलीन। लियहमिलू औज़ारहुम कामिलतन यौमल क़ियामति वमिन औज़ारि الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون। قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون। ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي
ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون صدق الله العظيم।